هذا سدنا ودرجة يقول له قرعات إجواقمات. مفرس فيه محمد ماغو بن يزيد 1954. انا زايد 1952. كان لقى الوالد ديالي، كان حرت معاه، كان درت معاه حتى مشيت انا للزمالك. ومن بعد مات الوالدة ديالي، مشينا حنا كل وحده بدارها، عنده غير العيال ما عنده الدراري. عاود تزوج المراة، ها المراة ديالو جا ثاني الدراري، عنده جوج من المعايل. هذا اللي كان معنا واحد في الحبس، كان حرتو في التاكتور، جا اخي عيط لينا خونا قال له جيو اخواتي وقفوا معايا. التاكتور ما خلاها لينا، حنا خلصنا التاكتور وخلصنا الزراعة. جينا وقفنا جرانين على التاكتور، جبنا البهايم كان حرتو، جا كيسب حتى مشى الحصول، ما لحقنا باش نتلاقاو افاصافاص، ما لحقنا حنا شي 10 العيال وبوانا جالسين ودوك الدراري كيحرتو. مشى جاب جدارميه، جاو جدارميه اعتقلونا كلنا. قال لك عندنا الوقت ديال الوكيل، السيد هرستو في رجليه، السيد ما مضروب لا في الرجل ولا في اليد ولا في الراس، نمشيو نهرسو جوج صباعين ولا في الصباط، ما هرسناه ما قربنا، كون قربنا غنضربو واحد الانسان ما نضربو مع حنا بعض الناس مع بانا، وحنا عيالات كلشي عيانين. ومشى غدا الجدارميه خويا شدوه، داروا ليه 3 شهور وخلا المراة مريضه، من تما نخلو على بال مرت خويا راه في السبيطار ناعسه على الظهر، بغات تولد مازال ما ولدات، والسيد عنده 23 عام ما خدام مسكين. هذا الشيء اللي في الحفاش عايش هو وبا، هو اللي سوق على با، هو اللي يدي با للسوق، هو اللي يجيبوه، هو اللي يتقضى. دابا راه تقطعين الرجل ديال بونا جالس بوحدو. دابا حنا كنتناوبوا. الدريه شنو الحبس كاين هو؟ خونا دابا في الحبس ديال تيزنيت. هاكا. عمر سميتو بوصصاف دابا في تيزنيت. ما كنتناوبوا عليه دابا نديو ليه الماكلة، المحامي لاح لينا ال dossier بحال شي حاجة يا لحلك شي جي حاجة الله شك في يدي. ولينا حنا ما خدام معاكم محامي الاول ومحامي ولكن الثاني. هذا السيد اللي هجم لكم على الطرابط كان هددكم ديك الساعة، قال لكم راه انتقم منكم وانتقم الدري للحبس. إيه، قال لك والله حتى الفلوس ديالي حتى تعرفوني، انا ديروا جهدكم الوراق ديالكم انا ما نهضر فيهم، انا راه عندي فلوسي والفلوس الا ما قلعوا لي تما انا ما بغيتهم، انا الا ما مشيتو كاملين للحبس. راه حتى كلنا دابا قيد بينا حنا 3 العيالات وخونا، حنا راه عندنا sursis دابا والغرامه. والغرامه، وخونا دابا راه تشد داخل في الحبس. واخا الدري اللي في الحبس من زرتوه اش كيقول لكم، اش عاود لكم؟ كيقول لك هو خواتاتي دابا انا هاني وكمل لي نجي راه مكرف، جيبوا لي مسكين الماكلة، جيبوا لك وجيبوا راه مكرف حتى من نجي تصرفوا الماكلة. دابا قال لي اللي نجي غنموت في الارض ديالي، راه نمشي لبلاصتي نحرت فيها ونجلس فيها، فيها كراني كيحرت فيها كيطرح فيها شي بهيمات عنده، هذا الملك هو اللي عند بانا. خونا قال لك راه ما نتفق مع ذاك الارض حتى يديوني انا للقبر ديالك، الا جاي يتعرض ليا ثاني انا وياه. دابا با عنده الملك وعنده البيع ديالو وعنده الاستمرار ديالو وعنده الاحتياج ديالو، وانا كنشوف الملك ديال با وما عندنا غير ذاك الملك، انا ما نخرج منه، انا غادي نخرج من الحبس. سيروا انتم الله يعاونكم، شوفوا لي غير ديك المراة حتى تولد بين ما نجي. دابا راه فوت دابا شهر ونص مسكين، انا كنتسناو يد الله والاستئناف. صافي. وطلبوا الله الملك والسلطة المحلية تشوفوا لحالنا، راه السيدة عباد الله تعدالين على هذا المال. بانا كبير وبانا مظلوم، بانا ما عنده لا نتريت ما خدام ما خدام، الفلاحة فاش لقينا عايش فيه. وحنا دابا عيالات كل وحده مشات لدارها ولادها، وحنا دابا كلشي عيال ديال بانا عندها 50 عام 60 عام اللي عندنا.